شكرا دعاء. اللي هيتكلم بعد كده عبد الرحمن القذافي. هيقول لنا قصتين، الاولى بعنوان زمن الذئاب لفاروق جويده، والثانيه عملها لنا مفاجاه. وبعدت تعتب يا أبي، وبعدت تعتب يا أبي، وغضبت مني بعدما تاهت خطاي عن الحسين. أنا يا أبي في الدرب مصلوب اليدين، وزوابع الأيام تحملني ولا أدري لأين، والناس تعبر فوق أشلائي ودمعي بين بين. وبعدت تعتب يا أبي، لم لا تجيء لكي ترى كيف الضمير يموت في قلب الرجل، كيف الأمان يضيع أو يفنى الأمل. لم لا تجيء لكي ترى أن الطريق يضيق حزنا بالبشر، أن الظلام اليوم يغتال القمر، أن الربيع يجيء من غير الزهر. لم لا تجيء لكي ترى الأرض تأكل زرعها والأم تقتل طفلها. أترى تصدق يا أبي أن السماء الآن تذبح بدرها، والأرض يا أبتاه تأكل نفسها. وغضبت يا أبتاه مني بعدما تاهت خطاي عن الحسين. أتراه عاش زماننا، أتراه ذاق كؤوسنا، هل كان في أيامه دجل وإدلال وقهر، هل كان في أيامه دنس يضيق بكل طهر. فبيوتنا أصبحت مقابر للبشر، في كل مقبرة إله يعطي ويمنع ما يشاء. ما أكثر العباد في زمن الشقاء. أبتاه لا تعتب علي، يوما ستراني أصلي في الحسين. سترى دموع الحزن تحملها بقايا مقلتين، فأنا أحن إلى الحسين، ويشدني قلبي إليه فلا أرى قدمي تسير. القلب يا أبتاه أصبح كالضرير، أنا حائر في الدرب لا أدري المصير. أنا في المدينة يا أبي مثل السحاب، يوما تداعبني الحياة بسحرها، يوما يمزقني العذاب. حاسبت نفسي عمرها حتى يئست من الحساب، حاسبت نفسي عمرها حتى يئست من الحساب. ورأيت الأحلام كأنها وهم جحود أو سراب. ما زال عندي عتاب، لم لم تعلمني الحياة مع الذئاب. القصيدة الثانية هقولها، هبدأ هي قصة وبعدها مرتبطة بقصيدة. اللي أنا أحكيه دلوقتي كان بيحصل في العصر العباسي في عهد الخليفة أبو جعفر المنصور. كان في ازدهار لحركة الحركة الشعرية والأدبية، فكان قرر الخليفة إن هو يطور العملية دي أكتر، فعمل مسابقة بين الشعراء. المسابقة كانت إيه؟ إن اللي يألف قصيدة وهو الخليفة نفسه ما يبقاش عارفها من قبل كده، يوزن له اللي كتبوا عليها ذهب ويديله كده. طبعا الشعراء اتشجعوا جدا، وكل واحد بقى يكتب قصيدة ويروح عند الخليفة ويقرأ القصيدة. بعد كده الخليفة يقول له ده أنا عارفها من زمان، ويقولها قدامه. طبعا الشاعر يتجنن، عرفها ازاي؟ ده أنا لسه كاتبها امبارح. وعنده قال له أنت فاكر إن أنا بس اللي حافظها؟ ده أنا عندي كمان جارية حافظاها وحافظاها من زمان. هاتوا لي الجارية. تيجي الجارية وتسمع القصيدة. طبعا الشاعر يتجنن، عرفت القصيدة منين؟ وبعدها يجيب غلام ويقول نفس القصيدة. لا خلاص، يقول ده أنا أكيد كان حلو، أكيد ما بيتهيألي، أكيد مش أنا اللي كاتب القصيدة دي. الفكرة كانت في إيه؟ الخليفة بس ما كانش معروف عنه كده، كان يقدر يسمع الحاجة مرة واحدة بس ويحفظها. وكان عنده جارية تقدر تسمع الحاجة مرتين وتحفظها، والغلام كان 3 مرات. طبعا الشعراء كلهم الموضوع بيتكرر مرة ورا الثانية ورا الثالثة، فقرروا يجتمعوا. وهم بيجتمعوا كده بيقولوا إيه؟ نكتب القصيدة من بنيات أفكارنا، ثم نكتشف أن 3 يحفظونها قبلنا. فهو ماشي كده، في شاعر مشهور ساعتها في العصر العباسي اسمه الأصمعي، سمع المقولة واستغرب. لهم حصل فين الكلام ده؟ فقالوا له في قصر أمير المؤمنين. هو طبعا قال الموضوع أكيد في مكر، وهو كان مشهور جدا. فقرر يتنكر ويلبس زي الأعراب البدو بتوع ساعتها، وراح عند
الخليفه وقال له انا جاي لك بقصيده الفتها. قال له انت عارف شروط المسابقه؟ قال له عارف شروط المسابقه. قال له توزنوا لي ان انا كتبت عليها. قال له طيب خلاص هاتي معايا. قال له ايه؟ قال له صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر مع زهر لحظ المقل، وأنت يا سيدي وسيدي ومولي، فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته من وجنة من لثم يرد الخاجل، فقال لا وقد غدا مهرولي. والخوذ مالت طربا من فعل هذا الرجل، فولولت ولي يا ويلي، فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. قالت له حين كذا انهض وجد بالنقل، وفتية سقونني قهوة كالعسل، شممتها بأنفي أزكى من القرنفل، في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي، والعود دندن لي، والطبل طبطب لي، والسقف سقسق لي، والرقص قد طاب إلي، شوى وشاهش على ورق سفرجلي، وغرد القمر يصيح ملل في مللي، ولو تراني راكبا على حمار أهزلي يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل، والناس ترجم جملي بالسوق بالقلقلل، والكل كع من خلفي ومن حويللي، ولكن فررت هاربا من خشية العقنقل إلى لقاء ملك معظم مبجل، يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدم، أجر فيها ماشيا مبغضا للريال، أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصل، نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدب لي، أقول في مطلعها صوت صفير البلبل. طبعا الرياكشن بتاع الخليفة كان غريب جدا، اللي هو لا طبطبه لي ولا طنطنه ولا اي حاجه، مش فاكر. هاتوا الجاريه كده يمكن تكون حفظت ما سمعناهاش، هات الغلام ما افتكرش غير اول بيت. طب هات لنا بقى يا عم اللي انت كتبته عليها نوزنه لك ذهب. قال له ورثت عمود رخام من ابي، وهو على ظهر الناقه لا يرفعه الا 4 من جنودك. فطبعا الخليفه اتفاجئ وقال له ازاي، وبص للوزير فقال له انتوا اشترطتوا ان اللي يتكتب عليها بس يبقى ايه؟ ما اشترطوش ان هو لازم تتكتب على ورق، قلتوا لازم ايه؟ ما اشترطوش يعني مش مهم الماده كانت ايه. فطبعا الوزير بص كده وقال طب احنا هنعمل ايه دلوقتي؟ الوزير ركز كده قال له والله يا مولاي ما اظنه الا الاصمعي. فقام الخليفه قال له انت الاصمعي؟ فقام قال له ايوه يا مولاي. قال له بتعمل كده مع الخليفه يعني مش عيب؟ فقال له ان يا مولاي انت اخذت حق الشعراء وظلمتهم، انا ما عنديش مانع اتنازل عن الجائزه بتاعتي قصاد انك تدي لكل شاعر حقه. ووافق الخليفه وانتهت القصه. شكرا.